عمي هو موعود. اول شيء ميلا وبيرلا قاعدين عم يلعبوا لعبه، بس الاكشن حيبلش من هلا. شو عم تعملي؟ شو عم تعملي؟ راحت اللعبة، راحت. لحظة لحظة بيرلا، انت لميهم، انت وقعتيهم، انت بتلميهم. يلا مين وقعهم؟ بيرلا. شو عم تعملي؟ شو عم تعملي؟ بيرلا بيرلا شفتك شفتك. okay okay تعي ميلا، تعي حبيبي، تعي يا حبيبي، معلش ما تلمي الورقات، معلش لا تعذبي حالك، نحن بنحبك، لا تعذبي حالك. تعي تعي حبيبي، تعي يا روحي. وقف بابا، وقف هلا، وقف. اوقف يا حبيبي، انت كثير حلوة اليوم، كثير شعرك حلو. حبيني؟ حبني، شوفوا لابسة مثلي. ايه نفس الالوان. ايه بس يمكن لبس ميلا احلى. اشوف. اوه ميلا كثير لبسها حلو. شو رايك لبس ميلا احلى ولا انتي؟ بس شوفي ميلا لبسها كثير حلو، فستان. شو بك شو بك ما بتعرفي تحكي؟ شو؟ اليوم يا جماعة حيكون أصعب فيديو بالحياة، لأنه عم نضرب عش الدبابير، عم نستفز أكثر شخص ممكن يستفز في العالم، ف الله يستر. يا جماعة بدنا نخبركم خبر كثير حلو، إنه ميلا وبيرلا صار عندهم قناة على اليوتيوب، وحتكون هي القناة مخصصة أكثر للأطفال ولمحتوى هيك ال funny والمحتوى اللي فيه خيال أكثر، وفيكم تحطوها لأطفالكم بدون ما تقلقوا أبدا أبدا. بتعرفوا هلا بعصر ال social media والإنترنت حتى أنا يعني بخاف على أطفالي شو بيشوفوا، فهي القناة بأكد لكم حتكون 100% آمنة لأطفالكم شو ما كان عمرهم، حيكون كلها أفكار بس هيك مسلية وأفكار خيالية يمكن شوي، فاشتركوا بالقناة وتابعوها لأنه بلشنا already ننزل عليها فيديوهات. Subscribe to my channel and like the video. المهم جاهزين؟ اليوم حنطلع نشتري كتير اغراض لميلا بفيديو اليوم. كتير شو؟ okay انا بقول لك ليش، لانه ميلا بدها ترجع على المدرسة ولازم نشتري لها اغراض المدرسة، اللبس، لبس المدرسة ما اشتريناه، اشترينا لها. انت عندك لبس مدرسة؟ انت عندك تبعون السنة الماضية. ايه. You don't need to change. You still لأنه لسه بيجوا عليكي، بس هي ما بيجوا عليها. هي تغيروا الألوان تبعها، عرفتي؟ راحت هلا صارت grade 1، كبرت. ايه أنا كنت هلا أنا grade 1. ما تزعلي okay؟ ما تزعلي عادي. وكمان يعني بدنا نشتري لها أكلات وأغراض من شان المدرسة كمان، ولأنه هي شاطرة يعني، هي شاطرة. We already have food in the fridge. لا والله فضي ال fridge، والله ما في. نشتري والله. لا والله بدنا نشتري. تعي ورجينا نشوف. والله فاضي، شوفي هات فاضي وهات فاضي وهات فاضي، خبز ما في، ما في شيء، ما بكفي. هلا بنشوف هلا، بس لازمنا اغراض، حنطلع نشتري اغراض، واليوم بدنا نشتري لها لعبة لميلا. تكون ما في لعبة بس من play ما بس بس نحن اليوم حابين نشتري لميلا لعبة لأنه هي كثير good. وأنا كمان. إيه أنت حلوة كمان، إيه أنت حلوة، بس يعني بدك شغل شوي، بدك تعب. بس لا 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 لك لسه ما بلشنا الفيديو، ما بلشنا التحدي، ما بلشنا. شو هذا؟ يعني نشتري ماما، يعني نشتري راضي وبعد راضي بيرلا نشتري. هلا بنشوف شو حنشتري، بنشوف. ليش زعلانة؟ ليش زعلانة؟ قال هي beautiful. طيب أنا عندي فكرة، إذا ما عذبتينا اليوم نشتري لعبة، okay؟ أنا ما أعذب بابا. بابا بيعمل لك كل شيء ما بتحبيه؟ بابا naughty. okay okay naughty، هو بيعذب بابا، بيعذب بابا كثير. ماشي يا بيرلا ماشي. لعبة لبيرلا وبابا لا. تعالي نلعب مع بعض. اوبا اوبا اوبا. تعال شو بدك تاكلي؟ تعال تعال ندور على شي ناكل. ندور على شي ناكل. أنا بحب هاي، بحب هاي. تعال هاي، بما إنه نحن طبوشين وبنحب كرشنا أنا وميلا، كثير بنحب الأكل، فاخترنا ناكل معكم هاي الشوكولا نجربها مع بعض. جاهزة؟ لازم على الطاولة؟ مع حق والله، لازم تاكلوا على الطاولة، شو على السجادة بدكم تاكلوا؟ ايه بتشر وبرضه ما بيكون soft anymore. بتشر على السجادة. Cracky cracky. اسمعوا. ما بيكون soft. اسمعوا مين عم يحكي، انت بتشري كل الوقت على السجادة، انت بتشري. انت هذاك اليوم عبيتي الارض بوب كورن. لا والله لا، بس شوي. بس شوي؟ ايه. ايه ايش بك يعني؟ انت شو بدك اليوم مننا؟ شو بدك اليوم؟ نحن ما عملنا لك شيء، تركناكي ما عملنا لك. Small table. How you can eat over here? شوفي ها ها نحسناكم ها. قصدها ما بتساوي على هاي الطاولة. بابا ما بيسا. ما بيسامو؟ ايه هي اكل عبارة. هي هرينا. شفت؟ لازم انا هون، لازم بتروح على ال big table. والله طيبة والله. دوقي؟ هاي لبيرة. حرام عليك، حرام عليك، حرام عليك، عذاب نفسي والله. شوف لفت اجر على اجر، شافت حالها. خليني الفيديو لانه حنفاجئ بشي حلو كله هيك. okay okay خدي. ما كلنا انا بدي. لا كل مين اكل شوي. يلا نكمل لعب. احلى اليوم. تلعب معي. نسأل شينا بنقول مين احلى، ميلا ولا بيرلا لبسه اليوم؟ okay نشوف شو بتقول. She would say me because it looks nice. ها رح تقول بيرلا بتقولي؟ okay شينا، بدنا نسألك مين لبسه احلى، ميلا ولا بيرلا؟ Who is better clothes? ميلا or بيرلا؟ ميلا. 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 بس we want green. لا بس هي واقع حلو. حلو كمان. انت حلو؟ هي حلو كمان صح؟ هي nice. It's a prank. انت احلى. بتمزح معك. شوفي هي بتمزح معك، هي بتحب لبسك. زعلت زعلت، حرام عليك انت. هذا اصعب فيديو علينا والله، بس لازم نسويه. لا احلى شيء انه بعد كل مقلب بنصالحها. ما بنقدر نستنى لاخر الفيديو. كانت فكرة الفيديو انه نصالحها اخر الفيديو، بس ما بنقدر. كل مقلب بنصالحها. تحبي شينا؟ تحبيها؟ حبيتي ال prank؟ حبيتيه؟ بس شوي. بس شوي. لو عاملين مقلب بهديك كان ما بتسأل. ميلا بيرلا احلى منك، لبسها احلى. انه بس ايه. green. شوفي كثير حلوة ها، انا بحبها. And I'm getting bad. كشفتك فوري. لا I'm not kidding، انا حبها. ما بس هي كمان انا. شوف. You're kidding, I know. مشان هيك انا اخترت الشخص الصح. يلا كملوا معنا الفيديو يا جماعة لانه في كثير اشياء حتصير برا بعد. يا جماعة جينا على المول هلا، مثل ما حكينا لكم لازم نشتري لبس جديد لميلا لانه صارت بالصف الاول. okay فتغير لبسها. اكيد هلا كلكم عم تقولوا انه حرام بيرلا لا تستفزوها وبتحبوها، ونحن بنحبها طبعا، بس هي على طول هيك اصلا، هي مستفزة، هي مستفزة خلقها يعني بدون شيء. بتصدق كل شيء. بتصدق ميلا ما بتصدق، بتقول لك لا انت عم تمزح. ميلا من زمان لما كانت صغيرة ما بتصدق، بتعرف انه عم بمزح. هاي لا خلص كل شيء جد. المزح بتصدق. فاليوم حتشوفوا افلام. وهون بيرلا اكتشفت انه في trampolines والعاب وبدها تلعب فيهم، ونحن كان لازم نروح على المحل اللي ببيع اغراض المدرسة لنشتريهم لميلا، بس عندت وما كانت. ايه طولي بالك. يا هاي بتحن قلبها بسرعة، ما عم تمشي معي بالمقلب مثل العادة ابدا. لولا لا رولا، لولا تهدي شوي حركات الام الحنونه. لبس المدرسة. يا تعي. ايه اول شيء لبس بعدين بنجي لعندها مشان ما يسكر المحل. يلا هدول ما بيسكر. ما بيسكر. شفتوا شفتوا ضلت لحالها. هلا لبس المدرسة حيكون كثير زحمة. اكيد زحمة. يعني بدها تنفذ طلبها، يعني بدها تنفذ طلبها عن جد، ما يمشي الحال معها هيك ابدا. okay هلا ميلا اشترت لبس المدرسة، شوفوا بس لسه ما كل شيء، لسه في شغلات ما في قياسها فوصينا لهم عليها، ان شاء الله بعد اسبوع حيوصلوا. ايه اشترت اغلب الاغراض وعندها هاي لبس الرياضة ولبس المدرسة ازرق وبيج. عندك لبس يسبح. ايه عندك. بيرلا wait wait هون. هلا بدنا نروح على السوبر ماركت. okay بدنا نروح نشتري اغراض. لازم. الفريج فاضي. لا ما فاضي. فاضي والله. هي ورجتك انه ما فاضي. ما في شيء. بدنا نروح على السوبر ماركت اول. لا ما فاضي. وين بدك تروحي؟ ترامبولين؟ لك مين بده يروح معنا على السوبر ماركت؟ شنو بدنا معنا يروحوا؟ يعني ما بنروح على السوبر ماركت. خلص مين بدك تروح معنا على السوبر ماركت؟ لا انا بروح. طبعا يا جماعة بيرلا نفذت كلامها وراحت على الألعاب، عم تلعب. هلا حنورجيكم، وأنا ورولا جينا شوفوا عم نتسوق أغراض البيت. يعني رغم كل الاستفزاز اللي عملناه فيها هي انتصرت بالأخير. والله انتصرت. وعدناها قلنا لها إذا رحتي معنا نجيب لبس ميلا رح نجيبك، فوعدناها. شو؟ بس وعدتها ما هي سيارتنا، بس شو بعد شو دمرتنا يعني، ما سيارتنا تعتبر. والله هلا بس نرجع على البيت حورجيها. شو هالحكي؟ ها هاتي خبز سخن سخن يا جماعة، ما شاء الله. معناتها ايه ايه شوف بتشهي على رغيف هيك لحاله. اخ نعمل سندويشات. شو حتطبخي لنا اليوم؟ اليوم حاطبخ لك كبرة. لا لا خفيفة هي، لا شو بك اليوم ما عندنا شيء. طيب بسرعة بسرعة بسرعة، يلا يلا يلا، خذوا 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 رص بسرعة. هاي تعي لك امي اعطيني. انا متخبية. وهيك كانت القصة حلوة وفتفوتة. حلوة ولا فتفوتة؟ ما عندي قصة. حلوة القصة صح؟ ايه. أهلين بيرلا، شو بدك؟ هيك راح مع أبوه. شو بدك بيرلا؟ no روحي بيرلا، أنا عم بقرا القصة بس لميلا. بعدي بيرلا بدنا نسمع القصة بعدي. وقال لهم يلا أنا ما بقى بدي إياكم، روحوا على الغابة، أنا ما بقى معي money، روحوا على الغابة. سكرت الباب علينا. لا زعلت وسكرت الباب. لا ما حسيتها زعلت. والله زعلت. وينها؟ معقول؟ ما مبينة. اختفت. المرة زعلت، يا ويلك إذا بتكون عن والله زعلت حردت. هاي الشغلة حساسة كثير وهي فيها. هي القصة؟ بتحب أقرأ لها قصة كل يوم لأنه. بيرلا تعي، هي تحت؟ وينك بيرلا؟ جيبيها جيبيها. وين رحتي؟ وين رحتي؟ زعلت. زعلتي؟ تعي تعي تعي، اي حردانة مثل الكبار؟ ما بترضى. تعي تعي، okay نحن رح نلعب انا وماما وبيرلا. هون في لعبة، جيبي هدول صندوق الالعاب. ايه بال magnet؟ وين الحردان؟ وين الحردان اختفى؟ يلا تعي نقي لعبة من صندوق الالعاب. wow انا قلت magnet، هي لعبة ال magnet. نلعب double double. no ما بدي double. لا بدها تتحكم فينا كمان. ميلا don't scare mommy. نلعب على ذوق ميلا اليوم. ايه ميلا ايش بدها؟ بنلعبها. ايه لقيناها. يلا بنلعب انا وميلا وماما، okay؟ مع بعض، يلا يلا هيك. هاي لميلا وهي لبابا وهي okay. ايه هاد صوت مين ها؟ العبي معي. يلا حطي ميلا حطي. استني بيرلا شوي، استني. ولي ولي كل شيء الا تزعلوا لي اياها. هي هي دلولة، هي دلولتي. حطيتها اياهم كلهم. هي دلولتي دلولتي. لا مو جيتي بالمرحلة الصعبة. ايه ايه هونيك حلو. يا بيرلا يا خسرتي؟ بالغلط بالغلط. يعني ما بصير تخسر يعني كمان؟ good job. برافو. وين بدك تحطي؟ ما في محل، ما في place. برافو برافو. ثاني winner بيرلا. هي خلصت اول. انا winner، انا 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 انا. هلا تعالوا نشوف مين شعره احلى، ميلا ولا بيرلا؟ شو رايكم؟ هن بده يقولوا هلا، هن بده يقولوا. اسمعوا شو عم بيقولوا، شو عم بيقولوا؟ ميلا قالوا ميلا شعرها احلى. No, you weren't just saying that in the camera. وين شعر اخر بيت كمان؟ And we can't hear, we can't hear the someone at the camera. ما نسمعكم. هن بيكتبوا بالكومنتات. بس نقدر نشوف تعليقاتكم، فعلقوا لنا بالتعليقات إذا نعمل هذا المقلب ببابا. لا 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 بميلا المرة الجاية فيكي. انتوا البنات كثير كثير هيك بتستفزوا. هلا صار وقت نقول الحقيقة لبيرلا إنه إيه؟ اليوم عملنا لك كثير كثير pranks، هذا كله كان pranks بس نحن كثير بنحبك. اليوم مقلب عملنا فيك، عملنا لك مقلب، لذلك بعد كل هالمقالب رح نطلع نشتري لعبة. ايه نعوضها. انت ما زعلتي صح؟ ايه. ما زعلتي مننا؟ ايه. بتحبينا؟ بتحبينا كلياتنا؟ ايه وانا خب ماما وبابا. انت كمان. لا ما هي طالعة من قلبها، ما هي طالعة من قلبها، أنا استفزتها كثير. ومين بتحبي أكثر، ماما ولا بابا؟ ماما وبابا. شاطرة. طب يلا تعالي نطلع نشتري الهدية اللي بدك إياها، okay؟ شو بدك أنت مشتية؟ أنا بدي squishy. بسيطة شغلتها، نطلع نشتري squishy. وأنا أنا لعبة. ها؟ ليش ما لها بالبعثة وهي؟ أنت مالك لعبة؟ أنت لا. أنت لا. لا فيني لعبة. يا جماعة بيرلا تركت كل هالألعاب وكل هالمفاجآت، وشو بتتوقعوا اختارت؟ slime. سلايم. بيرلا متأكدة بدك سلايم؟ ايه. شوفوا هاي شرينا لهم اياها لل bubbles كمان. ايه هاي كثير كثير شيء مفيد، هي refill. لأنه نحن ما بنلحق bubbles. ايه يلا خليها تطلع. يلا هربي هربي هربي، نجونا منيح ما نقت شيء كبير، الحمد لله بحبك بنتي. شو لقيتي؟ لقينا هاي الشنطة لميلا، لأنه المرة الماضية وقت نقينا معكم هذيك الشنطة الباربي اجت كثير كبيرة. كثير كبيرة طلعت. فقررنا نبدلها بشيء أصغر، فشو رأيك هاي؟ حبيتها أنا. ايه. عليها حرف ال M. ايه شوف حرف اسمها هون. حرف اسمها. شو رأيك ناخذها؟ والله حلوة. خلص خذيها، ويعني بنجيب لها بالمستقبل، بنرجع بالأيام وحدة ثانية. هي بتحط لها رولا 2 lunch box، فاحتمال ما بعرف. لا قنينة المي اللي اشتريت لها اياها كثير كبيرة. ولي لي شيليهم شيليهم من هون. ما عم لحق لهم. sticky note. قنينتها مثل هاي؟ ما بتصل. يمكن أعرض كمان. بس بنشوف إذا ما لقينا شيء بنرجع لهون. يلا. okay حبايبي، وانتهى فيديو اليوم معنا مع بيرلا. شوفوا هلا قديش مبسوطة. السلايم فرحة. انبسطتي بالسلايم؟ اختارت سلايم بعد ما احتارت كثير واخذت squishy وقصص، بالاخير نقت سلايم. اللي عصب وانزعج لانه زعجنا بيرلا يكتب بالتعليقات لحتى نزعجه، قصدي لحتى نراضي. بعرف هلا كثير في ناس من فريق بيرلا حيقولوا لنا ليش عملتوا هيك فيا؟ لسه ما شفتوا شيء، في كثير اشياء حتصير. حطوا like واشتركوا بالقناة لانه في مفاجآت. حطوا كثير لايكات للفيديو وتابعوا ميلا وبيرلا على قناتهم الجديدة لانه كل يوم رح ينزل فيديو هنيك. هلا صار لازم ردعكم ونقلكم من حبكم كثير. bye.